حرف الراء. ألا فامدح المختار وزره تحمدي وتفلي ويرضى الرب عنك تعمدي شريعته وامدحه مدى محمد رضا الله في مده النبي محمد فكن مكثرا ما عشت في الخط والذكر ألا يرى بين الأنام كأحمد أليس بمنج يوم حشر وأحمد من الخلق للمولى فكل محمد رضا الحق في مده السماء زي أحمد ولا تغفل الإطناب في اللذم والنذر لقد عظم الله المهيمن قدره وطهر من قبل الولادة سره بأنوار فضلا وجمل جاره رسول كريم كتب الله أمره على كل حظ قد تقدم أو زدي هو الملتقى قد أشهد الله صدره جلالته طفلا ونزه ظهره عن الوزر والأناس إذ صار فكره رقيب حبيب قد الله نهره على كل نهي قد تقدم أو أمري له فضل مخصوص به ليس فضله يدانا على الإطلاق ماري مثله وليس يرى أصلا وفي ذاك نبله رؤوف رحيم لا يكلف بذله ولا حلمه إظهار ضجر ولا فخر رأى ربه عينا هو الحب خله وواكل مملوكا هو العبد كله وجالس مسكينا ولله عقله رقيب غني لا يكلف طوله ولا عفو إبداء بوس ولا عذر به يهتدي كل به الحق قد ندى به الأنبياء سادوا به أحسن النداء ألا إنه يمن وقد بلغ الندى رهيب فداء الفضل والعدل والندى بديع صفات العلم والحلم والصبر ولولاه لم يعرف إله ولا الهدى ولم ير في الجنات ربا فتلهدى أنيق عفيق صاد القطب والهدى في دفاع المجد والعفو والهدى أي مآل القادر والفخر والذكر فريد جميع الخلق منه منصص له أمة ما قاله تتخصص على نصر ما قد صلت له تتعصص رفيع السجايا والعطايا مخصص بما لم ينله كل من كان ذا قدير هو المفرد الموحى إليه المهوس في الأسرار في غيب الغيوب المهوس بالأنوار والخيرات فيها المشوس رضي زكي مصطفى ومخوس بنورين قدسيين في السر والجهر لقد خصه المولى بعرف همة له خير أصحاب وأعلم أمة وخير كتاب ثم أغزل نعمة رياض ذلول تحت وابل عصمة وكافيك من وبل وكافيك من بذل لأمتي فوز وأوسع رحمة بهذا عنها كل ضير ونقمة له مثله فضل نفى كل غمة رياض صفاء تحت وابل حكمة
وناهيك من مزن وناهيك من زهر أبان الهدى دينا وبين نهجة وأوضح حقا لا يزال محجة تودي إلى خير وتمنع ضجة رسالته لم تبق للخلق حجة إذا الشمس قد بانت فلا ضوء للبدر وملته أصفى الشرائع بهجة بها صد من دون المناكر فرجة وصار لنا دينا وأهلا وموجة رسالته لم تبق عذرا وناجة إذا الشوب لم تدرك فلا شك في الفجر سرى يترقى إن أناخ بحضرة منزهة حتى أمد بنظرة وكلم بالأسرار من غير سكنة رنا فرأى سر الغيوب بفكرة مسددة بالعلم والفهم والبر لقد خصه المولى بأعظم ظهرة بها صار خير الخلق في كل حضرة وأودي تصريفا بأعظم قدرة ربا فرأى غيب الغيوب بعبرة معينة الإلهام نيرة الصدر هو السر لله العلي وجهه هو البرزخ العالي الرفيع نبيه وروح الورى العيش لذيذ رفيعه رويته معصومة وبديهه فلا طعن في وحي ولا شك في ذكره هو الهب لله العبيد نزيه ولم يك في خلق الإله شبيهه يداوي غبيا شاء في الناس تيه رزي صفي نفسه لا تتيمه فلا وهم فيه السل ولا سهو في فكري به ذل أصل الكفر إذ ضاق زرعهم ورد زراريهم به هيز درعهم وصاروا لنا ملكا وأفسد زرعهم رمى أعين الكفار فانفض جمعهم وقد وجد الإدرار من حيث لا يسري هم الخيب الضلال إذ بان طبعهم بطابع جرمان وقد صمصهم كما قد عموا عنه وإذا آن صدعهم رمى أعينا منه تيسر صرعهم وقد فقد الإدراك من حيث لا يدري أقيم لنصر الحق دوما وبثي على رغم ذي حقد وشدة بثي وأيد بالتمكين في طيب بعثه رؤوس ملوك الأرض ظلت لبعثه فلا قيل من قيل ولا حبر من حبره لقد نابها المولى من قبل هنسي وأصلح عبدا جاءه بعد هنسي وزاد له سودا بتالي بخزي رذال ملوك الأرض أردى بخبزه فلا هس من قس ولا خبر عن هبره هو المصطفى إذ من غلاه نخالة هو المجتبى من زاغ فهو وصالة هو الملتقى من لم ينله زالة رياستهم قد أبطلتها رسالة تؤيد بالأجناد والرعب والنصر هو المرتدى دين الشنات رذالة هداهم فزعوا وهو منهم ضلالة بغيتهم دنيا وتلك جهالة رعايتهم قد هدمتها جهالة تؤيد بالبرهان والبيل والسمر به فاز مرضي فعاز بأحمد به خاب مخذول غدا مثل جلمدي بتوفيق مولانا على رغم قامتي رضينا بخير العالمين محمد
شفيعا لنا يوم التغامر والحشر لقد خاب من عاداه دون تردد لإعراضه عمن له كل سودد ونحن به قلنا مقالة ودد ردينا بملج ساس كل مسدد رسولا وعند الله نرغب في أهله رمى تربة في أرؤس القوم سائبا إلى طيبة الماء إن صار غائبا سراقة سلمى كان يخبرك تائبا روينا له في المعجزات عجائبا تدل على التمكين في الفضل والظفر وأطعم ألفا بالبهيمة تائبا إلى الله في صاع ونالوا رغائبا بلا نقصه بل كان أكثر آيبا رأينا له في المعجزات غرائبا تدل على التمكين في القرب والنصر لقد فاز عبد الحب حبا وأهله وأحضر قلبا حين يسمع قوله وكان مطيعا لا يخالف فعله رأيناه شمسا والنبيون حوله شهور ونور الدين أبهى من الشعر هو الصدق صدق من الجنان كقوله فصوبا لغار يبتغي فيه ويله ونحن بفضل الله نعرف فضله رأيناه يوحى الكل ذي القرب حوله بدور ونور الشمس أجلى من البدر علمنا به المولى وعظم بنعمة طلعنا به بالله عرفي بهمة وصرنا به تنفي دجى كل دومة روينا به معنى بوامل حكمة وهسا بكف منه ينبذ في البئر أتى من المولى بأشرف خدمة بنال بها المحبوب أكبر نعمة تعود لذي الطغيان أعظم نعمة روينا به معنى بأحسن رحمة وهسا بنهر المل أنامله العشر وجدنا به علم الغزير ومضربا علمنا به فرق الحلال من الربا ولما ورثنا منه ما كان موربا رفعنا به الأعلام شرقا ومغربا وقفنا بلاد الباغي نقله أو نفيه لقد كان عند الباس كهفا ومهربا وعند اجتداء الخير سؤلا ومشربا وعند ابتغاء الري بارا ومشربا ردفناه في نصر يجاوز أقربا وحسنا ديار الشرك نبري أو نبري نظرناه في نوم ونبه ونزهة بتكذيب موضوع وإيقاع شبهات وتكرير ما قد سلم في كل برة ركائبنا أمته من كل وجهة حنينا إلى لقياه دوما بلا هدر فكم ذي ضلال قد خصمنا وهفة وكم بدعة طالت أزلنا بنجهة وكم عادة صينت طلعنا وشبهة رعانا فوافيناه من غير أهة حنينا إلى البيت المطهر والقبر ولله حمد حين كنا بحزبه ولم نك فضلا منه من آل حربه أبشرى لنا والعبد يدنى بربه رجونا مواتاة الليالي بقربه فجاءت به والعبد يرجع للشكر أما مولاي بطال الغيب المزمي يروم فكاكا عنه في سوء كسبه
ويرجو لقاء الحزب يسر بجلبه رجوت مواتاة الليالي بجلبه فضلت به والخاطب جل عن الصبر وقد غمني ماضي الذنوب شديدها كما زادني خوفا وكربا جديدها إذا اشتد خوفي حين طماتيدها رجعنا إلى أبداله نستعيدها فها نحن نستدعي بها غاية الغفر مشاهدة المختار دوما نريدها بغير انقطاع أو حجاب يزودها إذا لم يساعدنا بها من يزيدها رفعناه لا أبداله نستجيدها فها نحن نستشفي بها أبد الدهر صلاة على هادي الورى بصفائه سلام على من آلم بذويه أبد سلام على من خصنا بذكائه يفرغنا إصلاح خرق خبائه إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا هدية الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم منكم الله جبل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام. تقدر يتدى النبي صلى الله عليه وسلم عجوني دن يوكا دفتر سفينة السعادة لأهل الضعف والنجادة. رفتو لأكو الشيخ الحاج عمر رضي الله تعالى عنه رفتو ريونو حال دن صلى الله عليه وسلم يجيكو جمودم يمدري جمودم يقول مودم انغرينو هاكم سيد الشيخ الحاج عمر رضي الله تعالى عنه وي له ذات هب للولي ولية مكانته فوق العنام علية جلالته عن غير حق خلية إنارته حسا وعقلا جلية فلا الرين يستعلي ولا القصو يفجأ صلى الله عليه وسلم. فمسيد الشيخ عمر رضي الله عنه ويها جن صلى الله عليه وسلم له ذات هب للولي ولية له أن وودني ذات هب ذات جدو الله أول نلاد صلى الله عليه وسلم للولي ولية إن وودني ولية بلغل بلاد للولي ونند الله كلفه الله سبحانه وتعالى جتادو جم جتور الله سبحانه وتعالى هكي نلاد الله مرتبة هلوم مرتبة بلاد نلاد الله بلاد الله سبحانه وتعالى ودوي له ذات هب إن وودني ذاتي من غندو داكو جدو الله ودن نلاد الله هلكو وودني ولية بلغل هلوم بلي للولي الله سبحانه وتعالى كدو مكر وبينو لادو الله أورو ساندا مكانته فوق العنام علية مكانته درجة نلاد الله صلى الله عليه وسلم مكانته بلاس نلاد صلى الله عليه وسلم علية كو بلاس بمتيدو فوق العنام دو ويندرده فوف كو الله تاغي كو فوف كالا كو وانا الله كو نلاد الله بوري صلى الله عليه وسلم تغور الله ne فوف كو نلاد الله بوري ngoni مكانته فوق العنام علية ويودو نلاد الله جلالته عن غير حق خلية جلالته مونغو نولاد صلى الله عليه وسلم خلية إن يري عن غير حق غاكالك وانا الله كالا تانكو وانا الله بانغ مونغو نولاد الله بورما مولود كالكو وانا الله نولاد الله موليناندو مونغو مكوكو إن يري كالكو وانا الله كالكو وانا الله نولاد بور مولود صلى الله عليه وسلم من جلالته مونغو نولاد الله خلية إن يري عن غير حق غاكالك وانا غونغ كالكو وانا الله فيتانو مكو اي مونغو مكو ان ييدو كانكو الله تانو غوتشي كو الله تانو يدي كو الله تانكدو يي على فوق مون ياسمكو وانا الله سبحانه وتعالى وي انارته حسا وعقلا جلية انارته النور النبي صلى الله عليه وسلم جلية ان فيني حسا دو بانغي بوول دو بانغي مانا هاجوني بوول وعقلا كدي بانغي حكيله to bange zahire batin fof annore annabi sallallahu alaihi wasallam de ene feñi sa yi to bange hakkille kadi ma andu annore annabi sallallahu alaihi wasallam ene feñi ko nuudi do ko fof koy annore annabi sallallahu alaihi wasallam fala ar-rayn yasta'li wala al-qasw yafjaw sayyid shaykh umar wi
فلا الرين وناني سكتاري كن هيبا برني كو هيبا تبرني ها ندو واسا ييده غونغ ها ندو واسا ييده كو نولاد الله كو ها ندو واسا جبد الله والنور الايمان واسا وندي برني ندو شيخ مريو فلا الرين وناني سكتاري يستعلي ان توني نو ان دبا تود مانا هاجوني ادو فرده ميدن te walal qaswu wanani nyor bernde yafja'u en juha sallallahu alayhi wa sallam